المهم شي حاجة في الداخل ديالي كانت كتقول لي لا، بحثي على الموضوع، عرفي شنو كاين. لان الصراحة ما نكذبش عليكم، انا بعض المرات شحال من مرة كتجيني خدمة وكان ما كان accepter هاش. شحال من مرة كتجيني خدمة وكنكون عندي الطيارة وشاد ليا الطيارة وكل شيء، وكيجي حتى لاخر لحظة كندخل داري كنسد عليا ما تنمشيش. انا قلبي سبحان الله، الله عطيني واحد الحاسة سابعه اللي كنظن انها كاينه في الحيوانات وكاينه فيا انايا. ما عندش اي واحدة ديك الحاسة اللي عندي انا، لان فاش كنحس بشي حاجة ماشي هي هذيك راه كتكون ماشي هذيك. وانا دابا تنهضر في الموضوع والله تنحس بلحمي عرق عليا. ف انا حسيت بلي الموضوع ما مطمنيش، ما مريحنيش، و انا ما باغاش هذاك الشيء. انا ما باغاش بزاف ديال الفلوس، انا فقط باغا نعيش مع بنتي، باغا نسافر انا وبنتي، باغا نعيش كيف ما انا عايشه حاليا مع بنتي. الحمد لله ربي ما مخصني حتى من شي حاجه، ربي عاطيني بزاف ديال الحوايج اللي الحمد لله والشكر لله اللي انني.